لكم هاي اللي كان جبت لك حاجة جديدة سيداتي اللي تحبوا les recettes جدد. Bon، كاين اللي يديروها، بصح كاين بزاف اللي ما يعرفوش هذه ال vermicelle. المهم سيداتي، جيبي la cocotte نتاعك، ديري فيها الزيت، ما طيبيش في القدرة، نقول لكم طيبوا في الكوكوطه، ما طولوش في الكوزينه، خرجوا ثم ثم هربوا، تبقاوش في الكوزينة مريحين. ديري الدجاج يتقلى وزيدي عليه حبه بصل مرابيه وخلطيهم مليح، ومن بعد زيدي ربي عليهم سنة ثوم و les épices. درت les épices تاع الدجاج ودرت شوية قزبر يابس، شوية كمون، شوية فلفل كحل، وشوية برك قرفه والملح وورقة رند، ونخليهم هنا يتقلاو مليح مليح. قلوا الماكلة تاعكم مليح باش تجي بنينه، ماشي ديروا بارد في بارد ومن بعد تقولي الماكلة جات صامطه. هنا مرقوها بزاف، ماشي ديروا غير وين يتغطى الدجاج، زيدوا مرقوها حتى الفوق القدرة تاعكم تسحقوها هذيك la sauce. في مقلة درت الزيت وحطيت ال vermicelle وبديت نحمص فيها هنايا، خلوها تتحمص مليح حتى تولي dorée، ودرتها قباله في الكسكاس تفور، ما شمختهاش. وهنا كي فارت التفويره الاولى بديت ندير لها من هذيك la sauce. تسحقوا la sauce، قلت لكم ديروا بزاف المرقه لاخاطش من بعد تشمخوا بها، وهنا تبقاو غير ديروا كل ما تشرب تزيدوا عليها. وهذه ال vermicelle تفوروها التفويره الاولى ومن بعد تمرقوها، زيدوا ديروها تفور deuxième، ومن بعد تزيدوا ديروا لها la sauce، ومن بعد تفوروها troisième سيداتي، وخلي شوية la sauce باش تزيدي لها مع التالي.